السمك المشوي كما يجب أن يؤكل. يلا نبلش. هون عندي سمك منظف، رح أحط عليهم ملح، ملح وبس ملح، وبنخلطهم منيح. طبعا عم نستخدم سمك نهري نوع كرب، أطيب أنواع السمك. بننزلهم على جمرات نارهم هادي مو كتير قوي، بنقلبهم كل 3 دقايق، وبعد كل تقليبتين بندهنهم بزيت الزيتون. وللصوص اللي رح نقدمه مع السمك، هون عندي زيت نباتي رح نزل عليه معلقة صغيرة من الثوم المهروس، نزل عليهم فلفل أسود وكمون وشوية كركم. الثوم كان عليه ملح، وهلا رح نزل معلقتين من الطحين. نزلت عليهم عصير ليموني ونص ونص كاسة مي، وآخر شي بننزل رشة من البقدونس. وهيك السمكات صاروا جاهزات. وهذا الوش الثاني بننزل الصوص عليها. يا إلهي الريحة بتاخد العقل. شوفوا السمك كيف مستوي وطري، يا إلهي الصوص خرافي. باقي السمكات رح ناكل جنبهم زيت وثوم وحامض. وهيك بيكون فيديو اليوم خلص. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تعملوا follow وتحطوا like وتكتبوا لي رأيكم. بحبكم كتير، bye.